من اجت المقاومة هاي؟ لين راح اخو هذله؟ ابو عداي مو كان صاقرهم للمراجع، وين كانوا المراجع؟ ابو عداي. ابو عداي استاذ نجاح، ها خليه يقول لي لا. استاذ نجاح، هو لو مال الامريكان المراجع وين كانت لهم كلمة عنهم؟ شو وقف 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 وقف، خلينا نسولف. فهاي المراجع اللي ابو عداي هسه شو اسمه هو؟ شو اسمه؟ ابو عداي. ابو عداي. ابو عداي. والعباس ابو فاطمة. ابو عداي كان صاقرها صقر المراجع. اسمع مني، لا. كان صاقرها للمراجع لدرجة يعدم 72 واحد من اسره ال الحكيم. زين نسينا نجاح لو سمحت لي. استاذ المراجع وين كانوا لو مال امريكا؟ المراجع مو الخوئي. لا. الخوئي المراجع يتحركون. لا صد بخطوات. صلى على النبي. انا غيث يا معود. نجاح. نجاح انا غيث، انا غيث. وين رايح؟ مو انت غيث، انت غيث لانه شيت لابس عمامه. لا انا غيث اعرفه. انا بدون عمامه. نجاح نجاح استطيع ان اقول انا من اقول لك انا غيث. تدري شريف؟ وكيف اسمع مني لو سمحت. وقت تعطيني وقت. هذا النفخ ما يغير شيء. صدام حسين جر الإمام مو نفخ. المراجع بس خليه يكمل فكرته لان الوقت ما عندي، أريد ما تبقى مقامات. لذلك السيستاني يحترم نفسه يبعدها عن السياسة، وأغلب المراجع الحقيقيين يبعدون نفسهم عن السياسة لأن يعرفونها ما بها مقامات. أما تقول لي الأكمة خلف الأكمة ما خلفها، هاي سالفتي. المراجع إذا هم يدرون بالأمريكان أعداء، هو من هو اللي جاب الديمقراطية للشيعة وخلاكم تشوفوا رأس الوزراء بالعراق؟ غيرهم. وين الديمقراطية؟ الديمقراطية هاي الاغتيالات والقتل. السلطة بالعراق نجاح هسه حتى الحقائق هاي. اقول لك يا شايف السلطة منكم، انتم كنتوا بيكم واحد زلمة يشيل مقاومة ويحط لعبه على صدام حسين. لا تخلينا نسولف. انتفاضة التسعينات. لا لا التسعينات. اوقف يا تسعينات، اوقف يا تسعينات. عما انتفاضة الشعب العراقي، انتفاضة الشيعة. لا انتفاضة الشيعة. احكي عن مقاومة خامنئي، احكي عن مقاومة خامنئي. من العراقيين احكي على حسن نصر الله طلع على لسان. طلعنا منهم. احكي عن قاسم سليماني صار علينا جنرال. سولف لي من المقاومة بزمن صدام وين كانوا؟ قيس الخزعلي وين كان؟ الكعبي وين كان؟ مقتدى وين كان؟ وين كانت هاي المقاومة؟ صقرهم صقر. من اجت المقاومة هاي؟ لين راح اخو هذلين؟ عمي قعدوا راحتهم لو ما الامريكان تشوفون سلطتهم. قعدوا راحة خلينا نسولف عدل. خبلتوهم. اللي يشوفوك الامريكان. الامريكان حبيبي عندما ينسحبون صاغرين. الامريكان عندما ينسحبون صاغرين. كما انسحبت الكيان الصهيوني من لبنان صاغرا. وصل لصندوق الامريكان ذاك الوقت. الامريكان جابوكم.